اوعى تفتكر ان علشان خاطر ربنا بيكرم الظالم ان انت السيء في رواية احدهم. طيب انا عايزاك تعرف حاجتين. اول حاجة، مش كل الحقوق بتتاخد في الدنيا، ويا بختك لو خدت حقك في الاخرة. تاني حاجة، احيانا بتشوف ان الشخص اللي ظلمك ده بيعلى، يبقى انا اللي غلط. ايه ده ايه ده ايه ده، يعني انا الوحش؟ يعني يمكن يا رب، طب انا الدنيا بتدور معايا، انا شغلي وحياتي وكل حاجة باظت. لا، انت مش وحش، اصبر. ربنا مش بيكرمه كده، ده ربنا عامي بصيرته. ده لوحده ابتلاء، لو هو يدركه هيفضل 1000 سنة يتعبد. فكرة ان ربنا يبتلي شخص بانه يعمله بصيرته ويعمل الغلط وشايفه انه صح، دي كبيرة قوي. فما تتخدعش بالمظاهر وان ربنا بيكرم الظالم وازاي ده انا اللي مظلوم وحياتي كده. ربنا بيمهل للظالم، بيديله فرصة.